مهما اجتهدت وما الخير، بدي أعرفكم على عصافير الجداد. وضح واضحة. ايش بلعن اهلك بتعضني. نعن اهلك. اللي ساعة بالحق وراهم. والله اذا شخوا على الكنبة لانطرد. بحياة امك تيجي. تعال يا زلمة، بحياة امك يا زلمة. يا عفو الله. سقط. نعن. بديش اجيب عصافير، بديش اجيب. انزل بحياة امك تنزل. تعال يا ساقط، هاي اني قاعدلك. هاي مرتك. تعال اللي ما بتغار على شرفك. تعال. اذا ما انا كان عندي اقدر لك. بحياة امك دي. اذا ما انزل. انا نحمة قلبت. اذا ما انزل. احسن احسن. لو كنت قادر اجيبه مش حقدر اجيبه. الله الله، قولي لجوزك ينزل بالله عليك، تقولي له مش الله. اسمعي، قولي له والله اجيب لك سنيكرز. اذا منزل يلا انزل، مش الله تنزل. بحياة امك لا تشخ. هي رب تقع. انا بعرف شو الحل. ايش راح اعمل فيه؟ والله تولد في الضوء صح؟ هيو مش شايف. هيو خليك انت عجل. والله غير اوريكو وخلي سمية العصافير بالارض. بديش احط الفلاش بالنايمة. اللهم اجعل من بين ايديهم سدا ومن خلفهم سدا. بس هو بعيد، انا طول 90 ومش قادر اجيبه. اسمع. يفضح امه. قدر راحت. كيف اجيبه هسه؟ ايوه وقع. لا، وين صار؟ فات جوا الفازة. فات جوا يا اخوان، فات جوا. وين راح؟ فات جوا. يا معلم جن بعيون امك انت جن. ايوه. ايه يبي والله انك جني. حشرتك خلاص، حشرتك. يا عيون امك فوت. سكري بسرعة، سكري. ولك فزت خاوة ولك. هيو اذا انك فيك مراجل. يلا ولا كلب. فزت عليك. ينعن اهلك بكندرة. وجهي محروق. كاسة شاي ما بعد تعب ورا ملاحق توضح واضحة. يعني في ناس تحكي لي جيب لهم مكنس، جيب لهم بشكير. ايه خفت لما يا جماعة خايف عليه. مش خايف ايش، هو عصفور هيك. خايف عليه يخبط فيه ولا اشي بنكسر جناح بسرعة بعدين. واضح يعني برضو انا شاريهم مبلغهم، يعني بحبهم حتى لو انه وضح ابن نايمة عمل معي ازمة. برضو بحبه. تصبحوا على خير. بحبكم كمان. انا مرشح
مش عارف كيف رشحت. لا جد صباح الخير. الله يا جماعة الخير مرشح تعبان ضايق مختني كاره الدنيا لا جد والله ادعولي اني اطيب عشان بقولوا 40 دعوة بالطيب. طيبوني بالله عليك، اعتبروني اخوكم الصغير وطيبوني، اعتبروني حبة البوظة هاي ونفسكم تاكلوني. لا شو تاكلوني، لا انسوا الفقرة هاي. المهم انه خلص. مساء الخير جميعا. معلش يا جماعة الخير مريض وخشمي ماخذ تان ومن الله يعني مش كبير. كيف لما ياخذ تان وارشح في نفس الوقت؟ حاس خشمي قاعد عنده بالكويس صار بطل اشقراني. هاي واحدة بعد هاي رجال صاحبي اسمها ميار صاير مز، شايف؟ والله انا كذاب. عبادي هلا حبي. الشيخ حبيب القلب. بدور. هاي خطيبتي هاي بس رفضيتني ولك ايوه والله عريس لا يعوض. لو انك متجوز عندك بنت قدها. انت خليك ساكت وعلى جنب. تعالي لا تعال ولك تعالي بحبك وبكره حالي. خذي اعطيني احكي لي بحبك. I love you. معها انجليزي احكي. طب كيف تتعامل معها؟ احكي له حكيت له اي لاف يو. راخت خلص. قولي له سامي شو كسب. الاطفال مبليين فيي انا هيك كل حياتي.